guys، كيفكم؟ اليوم بدي احكيكم guys رح نعيش يوم كامل انا والمتابعين بالسفينة. طبعا هاي الفكرة كتير حلوة، انا حبيتها، ورح نعيش بهاي السفينة مثل ما انتم هلا شايفينها، ورح نعمل اشياء ونشاطات. ويلا نبدا. okay guys، اول نشاط رح نعمله هو انه رح نلعب غميضة انا والمتابعين. طبعا يلا مين رح يعد؟ رح نختار حدا. okay guys، طبعا انا هلا مغمضة عيوني وما رح اشوف لحتى المتابعين يخلصوا انه هن يتخبوا. okay guys، طبعا هلا رح ابلش اني ادور على المتابعين، يا رب ما يكون اماكنهم صعبة. okay، فبلش دور بهيدي القسم. في حدا؟ لا، هذا حمام، الله يكرمكم. okay، ما في حدا هون، تمام. خليني اشوف هون. ما اتوقع حدا يكون متخبي هون، ما في. okay تمام guys، في مكان بدي اشوفه guys، استنوا. هون ما في حدا، وين اختفوا guys؟ والله guys انهم اذكياء يعني. okay، في هون مكان كمان. hello آية شفتك شفتك هاي guys. طبعا لقيت آية. okay هلا راح تضلي هون، يلا بدور على الباقي. Guys طبعا لقيت آية، الحين بدي ادور على الباقيين. وين guys بيتخبوا تتوقعون وين؟ okay guys طبعا يلا نشوف ندور. عم تقلي شافت حدا. لا خسرت. شاطر. Wait، في حدا. تعي لهون، hi. Okay guys لقيتها، تعي يلا تعي، لقيت حدا. Okay guys خلصنا، يلا انزلي. Okay guys بضل حدا واحد، هي المتابعة آية. يا ترى وين تكون متخبية؟ Guys بحاول اكبر هيك عشان اطول، كأني محت حدا guys. اي والله guys. ها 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 ها، فازت. Okay guys طبعا مبروك، فازت آية. الحين رح نبلش بالنشاط الثاني. Okay guys طبعا النشاط اللي بعده هو كل وحدة منا رح تطبخ ومين رح يكون طبخها اطيب. Okay يلا كل وحدة تبلش تطبخ، انا رح بلش افوت على المطبخ. طبعا guys ما عليكم، ما بعرف شي بالمطبخ انا. وين المطبخ؟ Okay. Okay guys طبعا انا والمتابعين رح عم نبلش نطبخ. يلا. You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Okay guys طبعا كل وحدة خلصت طبختها وكل وحدة عملت شي. هون عملت hot dog، وانا عملت هاي الاكلة غريبة، وملسا عملت هيدا، وآية عملت cake. So guys رح نشوف هلا مين رح يكون اطيب اكله. I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got. Okay guys النشاط الاخير نوزع هدايا على الناس. Okay guys هون خلصنا هذا الفيديو. طبعا guys بعض المتابعين طلعوا، يعني شي تقريبا 3 او ايه 3 طلعوا من ال game عشان ال server عم يطلع، ما اعرف ليش. لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وبس، bye.